احلام ده الاحلام ده انا بصبح عليه احلام انا بقول ايه وبقى نقول ايه على احلام بقول احلام دي بتقول للحمار حمار يعني انا ممرض بالغير احنا بنتابع على طريقه الحاجات اللي في الكواليس الحاجات اللي في الكواليس اللي هي مش شايفها متفرج والحساب بتطبخ ازاي على الناس اللي ماشيه في الشارع ومش فاهمه بتطبخ ازاي بس برضه مش مربوحه يعني لما يقول النهارده ايه احنا بص يا عم الحاج احنا نجيب ايه احنا نجيب كده بتاع ونروح مفرعين مش عارف ايه ونروح قايلين ده اللي انفجرنا حصل جنبنا ونقول مش هنفرع عشان خاطر الراجل الله هو انت ما تعرضتش لده ايام الثوره كتير انا قلت حد بقى بعينه قلت سين من الناس لا انا برميها مفتوحه زي ام كلثوم بقولها في كل حته ام كلثوم بتقول اه وكل واحد بياخدها على الجرح اللي عنده صداع بيقول اه يا ابني